احلى بيتزا البنات واروع، لا مطراوه ولا من بنه ولا من مشخشخه بالفرماج. الله الله ليكم هاد الوصفة البنات. شوفوا ربي يبارك راهي تشهي، جبتها لكم خواتاتي. الحاجة الاولى اللي نبداها الصلاة والسلام على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. كي راكم خواتاتي؟ راكم غاية؟ راكم لاباس؟ الحمد لله، ان شاء الله تكونوا بخير. انا راني الحمد لله رب العالمين. الحاجة الاولى البنات اللي نبدو بها الاولى، قلت لكم هاد البيتزا من اروع ما يكون. عندنا هنا راكم تشوفوا في المكونات، عندي كاس ناقص حوالي صبع، انا هذا الكاس كبير، حليب دافي قاع يزيد فوق الدفا شوية معليش، parce que غادي نضيفوا له نص كاس ما بارد، كاس ناقص شوية قولوا صبع حليب دافي ونص كاس ما. شوفوا هاد الوصفة غير ديروها وعينكم مغمضين، من اروع الوصفات تاع البيتزا. درنا حليب ودرنا الماء، نديرو مغرف، هذه مغرف صغيرة تاع ملح، ونديرو مغرف سكر، ونديرو الخماره تاع الخبز. هذه هي السكر، درت انا زوج مغارف تاع قهوة، هاد المغرف تاع قهوة ماشي تاع ماكله. وعندنا حبه بيض، وعندنا نص كاس تاع الزيت. راكم تتبعوا معايا ودوك تشوفوا. شوفوا الخماره، انا راني نستعمل غير المغرف الصغيرة، راكم تشوفوا هنا علاه ما درتش الزيت، باش الخماره كي نخلطها تتخلط لي مع الحليب والماء. لو كان ندير الزيت شفتوا الخماره ما تتفاعلش مليح. نحركو مليح ومن بعد نضيفوا الزيت. راكم تشوفوا فيا هنا راني نقول لكم درت كاع الصوالح غير الزيت اللي مازال ما درته. علاش؟ على الخماره باش تتفاعل لي. كي نخلط مليح نزيدو الزيت. هذه لعشاق البيتزا راني نقول لكم هذه روعه روعه روعه، surtout اللي عندهم الكوشة تاع السعادة ولا تاع تلمسان، فرن تلمسان ولا السعادة. شوفوا البيتزا تخرج لكم روعه. انا غير في كوشة عادي بس خرجت لي، شنو نقول لكم، مع اللي نعرفوا باللي la génération تاع دروك ولادنا وكل شيء يموتوا على هاد السخايف، بيتزا سوفلي. هنا راكم تشوفوا نص زيت، نص زيت. غادي تقولوا بالك الزيت بزاف ولا لا؟ شيرات الزيت ماشي بزاف، هذاك هو. دوك تشوفوا العبر اللي غادي تخلطه دوك، العبر اللي غادي تعطيه لنا البيتزا، تعطينا عبر ما شاء الله، يعني ياكلوا ويوكلوا. هنا بعد ما درت الزيت اني خلطت مليح. شوفوا الخليط كي ولا ما ولاش الزيت يطلع لي ويقعد وحده، كلشي تخلط مليح. عطية وقته في الخلاط باش يتساي كما نقولك يندمج الحليب مع الزيت مع يعطينا نتيجة شابه. هنا نقعدوا نضيفوا في الفرينة. هنا bien sûr الفرينة انا راني مغربلتها وديرتها في داك البيدو. عندي كاس الاول، بسم الله بسم الله، دائما ما ننسوهاش البنات، باي حاجة ربي يديرنا فيها البركة وتجينا مليحة. هاد الكاس الزاوج راني نعبر لكم باش كل شيء قدامكم. كان اللي تقول لك العجين كيجي، دوك تشوفوا العجين تاع البيتزا كيجي. قلت لكم شوفوا دير البيتزا ما شاء الله. هنا درت زوج كيسان البنات. هنايا نجم نخلط بال fouet normal، كي نقعد نضيف باش تتقال لي العجينة غادي نخدمو بيدينا، ال fouet ما تخدمناش. هنا من العجينة راهي طرية نستعملو ال fouet. بلا ما ننسو خواتاتي نرحب بكم كاع اللي دخلتوا عندي، ونزيد ان شاء الله نرحب بالجدد. نقول لكم دخلوا قناتي ما راكم خاسرين والو، وديروا لي داك ال j'aime و partage، وعاونوا اختكم وعاونوا ميمتكم. ربي يحفظكم ان شاء الله يا ربي. هذا ماشي امر، هذا راني كما قال لك طلب من خواتاتي وبناتي. هذا ما كان. هنا شعال درت؟ انا درت ربع كيسان، والخامس ماشي كامل، الخامس ناقص، نقولوا ربع كيسان ونص هكا. هنا بعد ما درت العجينة غطيتها وخليتها تخمر في راحتها. نروحوا la sauce تاع البيتزا. هنايا عندي حب، هنايا درت زوج حبات بصل moyens ماشي كبار، زوج حبات moyens، parce que قلت لكم هاد العجينة تعطيكم quantité، يعني لاباس بها، ماشي حاجة قليله. وانتيا لا بغيتي تساوي عبري بالكاس يكون صغير. وهنا درت البصله دبلتها شوية، ودرت لها رابيت هنايا 3 حبات طماطيس ملاح ربي يبارك، ضفت لهم الملح ونديروا لهم الحرور وسكنجبير. كاين اللي يبغي la sauce تاعه تجي حارة يدير فلفله حارة، انايا غير الحرور سكنجبير عطاني بنه روعه روعه روعه. ونديرو هنايا ورقة رند، ورقة ولا زوج كيما تبغي نتيا. شوفوا هنايا في البيتزا كاين كل واحد واش يبغي le goût في la sauce تاعه، كاين حتى هادوك العطور تاع بيتزا، وكاين انا نستعمل سكنجبير مليح كما قال لك فيه الفايدة بزاف للذات تاعنا. وهنا زدت اكليل الجبل، انا اكليل الجبل ما يخطينيش، نديره في المعجنات، نديره في la sauce parce que شباب، حاجة طبيعية. هنا دوك نخلي la sauce تاعي طيب لي على راحتها. وهنا راكم تشوفوا زوج ورقات تاع رند، نحركو وكي كيما نقولوا يدبان لي كلشي مليح، نزيد طوماطيس مصبره، يعني الطوماطيس تاع القوطي كيما نقولوا حنايا بالدارجة، هذه هضرتنا طوماطيس تاع القوطي. زيدي كي نزيدو طوماطيس تاع القوطي غادي ال couleur تاع la sauce تجينا حمراء وتجي شابه، لاخاطش تاع الحبة تجي فاتحة، اللون تاعها يجي فاتح. بصح كي نديرو الطماطم مصبره تزيد في ديك اللون تاعها، دوك تولي la couleur شابه. هنا رانا نحركو مرة مرة، نحركو مع اللي راهي مرابيه الطوماطيس، انا عندي راها مرابيه ما تغبناش، ما فيها لا القشرة تاعها لا والو. كي طيب ليها هنايا، كي تبان لي كلشي وطاب كلشي، نزيد معاها طوماطيس تاع القوطي. للامانة البنات انا هنا راني وريت لكم غير وحده، بصح انا زدت مغرف وحده اخرى، درت زوج مغارف. دوك تشوفوا la sauce la couleur تاعها كي تتبدل، تشوفوا هنا ودوك تشوفوا من بعد تاني في التالي. هنا ضفت شوية ماء باش la sauce كي تقعد تطيب غادي تقعد تشرب، تجيني هذيك هي. والطوماطيس قلت لكم ديروا زوج. دوك تشوفوا هنا la couleur كي تتبدل ان شاء الله. هنا غطيتها وخليتها تطيب في خاطرها. شوفوا راكم تشوفوا اللون تاع la sauce. انا حتى حاجة ما نخزنها عليكم، اي حاجة نديرها بلا تصوار نقول لكم هاش درت. هنا درت زوج مغارف. شوفوا la sauce ربي يبارك كي راهي تشهي، والسكنجبير يزيد لها البنه روعه روعه روعه. هنا راني مرابيه الفرماج البنات، راني موجداته. دوك نوريكم ال qualité تاع الفرماج ما شاء الله يا البنات، الذوب ذوبان، الذوب ما شاء الله والله العظيم. بيتزا تجيكم روعه. كاين شي فرماج شتو من ترابو ديرو في البيتزا يقعد هكاك، كي ديري في الكوشة يقعد غير يبس يتقروش. هذا شتو داك الفرماج اللي يسيل غير وحده. انا البنات بعد la sauce تاعنا ما طابت، رحت لهذيك العجينة تاعنا راني نغازي فيها، نخرج من هذاك الهواء تاعها، ومن بعد دوك نقعد نقرص غير بشوية وندي نحلوها بالوراق. دوك تشوفوا السمك تاع العجينة تاعنا. انا البيتزا ما نبغيهاش غليظة البنات، العجينة تجي رقيقه تجيكم ما شاء الله والله العلي العظيم. غادي تجربوها وتتاكدوا بنفوسكم. هنا نرش الفرينة وندير العجينة تاعنا، نرشو غير شوية فرينه من الفوق باش تساعدنا في الحل مع الوراق، ونحلو العجينة تاعنا عادي كما قلت لكم. شوفوا رقوها ال maximum، بصح مع اللي فيها الخماره كاع ترقيها، وكي ديريها في الكوشة غادي تعطيك داك السمك تاعها، تجي روعه روعه روعه، تجي شابه. كاين شي بيتزات كي تاكليها تلقي اغلبيتها معجنه، surtout في les côtés في الحواشي تلقي العجين هاكم، تاكلي البيتزا كي تجي في الحاشية تخليها. شوفوا قداش وريتها لكم، راكم تشوفوا من احسن العجينة تاع البيتزا. هذه معتمدتها، هذه معتمدة. كاين اللي يديروا البيتزات غير بالحليب، انا ندير الحليب وندير الماء. شتوني قدامكم كلشي وريته لكم. نتمنى تجربوا هاد العجينة وتردوا عليا البنات. انا قلت لكم نبغي نفيدكم ونستفيد منكم. عليا قلت لكم انا راني نمد لكم الحاجة اللي نعرفها مليحة ونعرفها كما قال لك المصدر تاعها كي داير. ونتمنى ان شاء الله نتوما تاني ما تبخلونيش، تدخلوا قناتي، كما قال لك ديروا لي j'aime. ربي يحفظكم ان شاء الله، كما قال لك من عندي ومن عندكم البنات، ولا لا؟ هنا راكم تشوفوا قطعت بهذاك ال cerceau قدامكم كما هاك، ووريت لكم العجينة قداش رقيقه. شوفوا البنات رقيقه تقولوا تاع قريوش، بصح كي طيب في الكوشة تعطي نتيجة من اروع ما يكون. هنا راني دايرة ورق الطهي في ال plat، هذه العجينة الزاوجه. دوك نوري لكم السني تاعنا معمر. انا دروك راني نعمر، انا عندي كوشة كبيرة، السني تاعي راني نعمر فيه، ومن بعد نحطه قدامكم وتشوفوني كي نزين عجينه من اسهل ما يكون، ما فيها والو، ما تاكلكش غير الحليب، تاكلك كاس حليب والنص تاع ماء. تبغي تضاعفي الكمية، تبغي تنقصي، هي تنقصي فاش تنقصي؟ تنقصي في العبر تاع الكاس. انا الكاس اللي درته كاسي كبير، هذا مش اللي متعودين تشوفوني نديرهم، هذوك اللي الاولى في les فيديوهات الاولين هذوك عبارهم صغير، بصح هذا تاع زاج كبير يرفد، يعني العبر يرفد كبير. هنا رانا نورقوا العجينة الزاوجه البنات ونحلوها. شوفوا البنات راني ناكد لكم على الرقية تاع العجين، ما تخلوهاش غليظة. نكملوا التقطاع تاعنا البنات. شكون اللي ولادها كيما ولادي يموتوا نهار اللي نديرهم البيتزا ولا نديرهم تقول لي مانيش عارفه كاش درت لهم. سبحان الله ولاد دروك كلهم ما يبغوش المراقي بزاف وما يبغوش، سبحان الله كل وقت ووقته. هنا البنات حطيت في السني كيما راكم تشوفوا، شوفوا ربي يبارك. هذا ماشي غير هو، دوك نوريكم تعرفوا اش بقالي، والله ما نكذب عليكم شحال دارت لي من حبه، بصح مانيش عارفه والله ما راني عارفه، نسيت غير ما حسبتهم لكمش، كون غير حسبت باش تعرفوا العبر شحال. شوفوا ما شاء الله، قولوا تدي لكم بالك واحد 40 حبه هكا، ربي يبارك. قلت لك تاكلوا مشي لا تاكلوا تشبعوا شتا ولا. هادو les mini pizzas راكم تشوفوا فيهم، يعني الحجم تاعهم ماشي كبير كبير. انتي تبغي ديريها في تاع سني direct ديريها، بصح انا يعجبوني هادو les mini pizzas في الشكل تاعهم، في الحطه تاعهم، في الماكلة. ماكله تاني شابه، ما تضليش تقطعي بالخدميه، ما تضليش تجي propre، يعني طيبيها هكا وتحطي تجي شابه وتبقى اذواق. انا كما قال لك راني نقول لكم وتبقى اذواق، هذه هي. وما تدي لكمش الوقت، بالك تقولوا هذه تاع ال mini pizza تدي الوقت، ولا ما تدي حتى وقت، ليه توجد. هنا نديروا الفرماج تاعنا البنات، درنا la sauce ومن بعد درنا ال fromage râpé، ودرت الكفتة كنت موجدتها، عطريها عادي ما فيهاش حاجة، تبغي ديريها غير ملح وحرور، تبغي ترابي فيها شوية توم، تبغي. انا mini pizza ما نرابيش فيها توم، ندير غير كفته ملح والحرور، هذا ما كان. ونديرو حبيبات زيتون، الله الله انا نبغي الزيتون الكحل، بصح خواتاتي الزيتون كي نشروه الكحل دائما الا قنشلوه، ما ديريش direct كي تشريه ديرة، parce que علاش يطلق هذاك اللون الكحل كي تشليه صاير كي نقيتي هذاك، والله يعلم يقولوا يديروه بالبوطاس ولا مانيش عارف. انا راني نكمل كاع في البيتزا لخواتاتي. شوفوا قلت لكم هذا الفرماج يجيكم ما شاء الله، قال لك يغوي قدامنا تاكلي. انا كملت معاكم، بغيت نوري لكم كاع. انا شوفوا من نبغي ندير الحاجة نبغي نوضحها مع خواتاتي كاع باش تشوفوا لي المراحل وتفهموا مليح. الا ما فهمتوش في ديك اللقطة تفهموا اللقطة الزوجة ولا اللقطة اللي موراها. هذه هي، انا ما نبغي نساوي على خواتاتي حتى حاجة. الله يقوي المحبة ما بيناتنا ان شاء الله، والله يكبر العائلة تاعنا. هذا ما نقول خواتاتي، راكم خواتاتي وراكم بناتي، ربي يحفظكم ان شاء الله. شوفوا ربي يبارك كي تبان النظرة تاعها. شوف هذه مازال ما طابت، غير راني نوري لكم. شهيت شهيت شهي اللي راهي كيما قالك باحرت لها، نوضي غير كاس حليب ونص كاس ماء، حبه بيض. نص كاس. شوفوا هنايا راهي طايبه، شوفوا الفرماج. ننصحكم ديك الماركة اللي وريتها لكم غير شروها، روعه روعه روعه. وديك الكفتة نشعلوا الكوشة من تحت والفوق، ديك الكفتة طيب لكم، غادي des boules غير صغار البنات. هادوك الكفتة ماشي حاجة كبيرة، ليه ليه طيب. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. ما تنسوليش خواتاتي الدعم وال partage، commentaire يكون حلو في ميزان الحسنات، وتجربوا دا الوصفة وتقولوا لي عليها واش رايكم فيها. وني متاكدة كما قال لك 100% باللي غادي تعجبكم وتجي خفيفة وتعجب وليداتكم، الاهم تعجب وليداتكم. هذه هي خواتاتي. شوفوا ربي يبارك، الفرماج روعه روعه روعه، كم تشوفوا ما شاء الله. شهيتكم في الجنة البنات. كان هذا هو الفيديو تاعي، نتمنى ان شاء الله يعجبكم وينال رضاكم، وتجربوا البيتزا تاعي وديروها لوليداتكم وتاكلوها بالصحة والراحة ان شاء الله. نتمنى دعموني، نعاودها ونعاودها parce que قناتي راه عاد في البداية، بكم نتوما ان شاء الله تطلع.